الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا ابن رسول الله. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين ويا ابن فاطمة الزهراء سيدتي وسيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. يا ليتنا ثم يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. ذاك المنى لو أن ذلك يحصل. يا غريب يا مظلوم كربلاء ويا مسلوب العمامة والرداء ومضى صبط النبي لبنت طه يودع قبرها وهو الوصول. ناداها يا أمه قومي لتوديعي فقد حان الرحيل. فحنت وسط مرقدها وأنت لمحلة شبل الطوريل بتول. نادت يا أبا السجاد صبرا على البلوى بما حكم الجليل. تذبح ضاميا والماء يجري بجنبك لو خطب مهول. سيبقى للقيامة نار حزني لرزقك والكآبة والعويل. وداعك فوق كسر الضلع كسرا في قلب أمك لا يزيل. قوض ضعونا من المدينة ابو علو شال ويا صفوة من ألا شيالة أحمى وزينب تعاين للوطن ودموع تصيح بجمعنا العود لا يتبدل الحال. شمالك يا زينب عندك شير رجال وتخافي قبل المصيبة والهضام والذل تحسي شلون حالك لو مشان
كلهم عن حسين، وحسين تالي السلاف همت والسدر ما، وصرتي تنخين الألاج ما ينتخولات، أطفال عندك والحريم تحوم حولات، الله يساعد حالتاج ما من لذا. إنا لله وإنا إليه راجعون. وأفوض أمري وحالي إلى الله، إن الله بصير بالعباد. يروى عن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام أنه قال: من كثر شكه فسد دينه. صدق سيدي ومولاي، وصدق ابن عمه المصطفى محمد. وعجل فرجهم يا كريم، ولعن أعداءهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حديثنا في هذه الليلة من خلال هذه الرواية الشريفة حول مرض من الأمراض الخطيرة جدا التي تنخر في المجتمعات الولائية لأهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، ألا هو مرض الشك. ومن خلال هذا العنوان نتحدث في 3 نقاط. النقطة الأولى حول بيان مرض الشك. النقطة الثانية حول عوامل مرض الشك. النقطة الثالثة حول آثار مرض الشك. كلنا نعلم أن نحن نعيش في زمن العولمة، وزمن العولمة جعلت العالم كله في قرية واحدة، بل في بيت واحد، بل في غرفة، بل في كف، حيث على أنه هذه العولمة العامل الأول. العامل الثاني البعث إلى الخارج شبابنا، ورؤية الانفتاح الموجود في الخارج هي من العوامل التي تجعل في الحقيقة والواقع خطورة على شبابنا، وينخر عنده عملية مرض الشك. مرض الشك فيه نظريتان. النظرية الأولى ماذا تقول؟ النظرية الأولى تقول أن الشك إنما هو موصل إلى ماذا؟ موصل إلى الحقيقة. وهذه النظرية استعرضوها علماء الفلاسفة في نظرية المعرفة. في نظرية المعرفة علماء الفلاسفة يستعرضون هذه النظرية
نظرية المعرفة، ويأتون بشنو؟ بالشك. هل الشك موصل إلى الحقيقة أم غير موصل إلى الحقيقة؟ فعلماء اليونان وفلاسفة اليونان ذهبوا إلى أن الشك إنما هو موصل إلى الحقيقة. يعني شلون؟ الإنسان مثلا يشك في وجود الله سبحانه وتعالى، هل الله موجود أو غير موجود؟ فيقولون من خلال هذا الشك إنما هذا الشك موصل إلى ماذا؟ موصل إلى الحقيقة فيثبت وجود الله. يعني البادرة في إثبات وجود الله ووصول إلى الحقيقة الشك. يعني ما يمكن أن يوصل إلى الحقيقة إلا الشك. حتى أنه بعض الكتاب للأسف الذين يكتبون في السير والسلوك وكذا ذاكر عبارة أيضا معقد شوي العبارة. ماذا يقول الإحساس بالحيرة والضياع هو طريق الانهداف النور الداخلي الذي يهدي إلى الهدف. يعني الإحساس بالحيرة والضياع هي شنو؟ حالة الشك. إنسان حاس بحيرة وضياع، مثلا يشك في مثلا إمامة أمير المؤمنين، مثلا حاس بالحيرة شنو والضياع. يقولون هذا طريق الانهداف النور الداخلي الذي يهدي إلى الهدف. هذا بالنسبة إلى ماذا؟ النظرية الأولى. النظرية الثانية هي نظرية محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. النظرية أهل البيت يخالفون تماما هذه النظرية، قالوا ليس بصحيح، ألا أن الشك موصل إلى شنو؟ إلى الحقيقة. بل أهل البيت يرون أن الشك ينعتونه أنه رجس والعياذ بالله. ولذا الإمام الباقر صلوات الله وسلامه عليه لما سئل وقالوا له ما تقول في هذه الآية وزادهم الله رجسا فوق شنو؟ رجسهم. قال الإمام الباقر أي زادهم الله شكا فوق شنو؟ فوق شكهم. يعني الإنسان الذي يشك مثلا في مقامات أهل البيت هذا الشك يعطيه شنو؟ زيادة شنو؟ في الشك. فكلما الإنسان شك كلما زاد شنو؟ ازداد في الشك. ولذا أمير المؤمنين ماذا يقول يسير الشك، يعني قليل شنو؟ قليل الشك يفسد اليقين عند شنو؟ عند الإنسان. إذا هذا قليل الشك يفسد اليقين عندك، فما بالك شنو؟ بكثير الشك. فإذا نظرية أهل البيت تنبذ الشك وتراه أنه نوع من أنواع شنو؟ الرجس والعياذ بالله، وليس كما ذهب علماء اليونان أنه موصل إلى شنو؟ إلى الحقيقة. ليس هذا موصل إلى الحقيقة، لأن الشك نتاجه شنو؟ أيضا يكون الشك وليس نتاجه معرفة. هذا بالنسبة إلى النقطة الأولى. نجي إلى النقطة الثانية. صلوا على محمد وعلى محمد. خلاص النقطة الثانية حول عوامل مرض الشك. مرض الشك له عوامل كثيرة، ومنشأ تولد الشك له عوامل كثيرة، ولكن نركز على أهم تلك العوامل. من أهم تلك العوامل العامل الأول، وهو التدني في مستوى المعرفة. التدني في مستوى المعرفة هو الذي يجعل معدل الشك صاعد عنده. فكلما الإنسان ازداد معرفة تقلص عنده شنو؟ مستوى الشك، لأن نتاج الشك الموجود عندنا لما يكثر الشك دليل على أن مستوى المعرفة عنده شنو؟ متقلص. ويقولون كالميزان، كلما ثقل
عنده العلم تقلص عنده شنو؟ مستوى الشك. فكلما ثقل مستوى ماذا؟ الشك، تقلصت عنده شنو؟ مستوى المعرفة. يقولون أن نتاج كثرة الشك هو ماذا؟ نتاج عدم المعرفة. فكل من إنسان ازداد معرفة تقلصت عنده شنو؟ الشكوك، لأن المعرفة هي التي تغلب عليه. ولذا دائما نحن في هذا الدعاء ماذا نقول؟ نقول اللهم عرفني نفسك، فإن لم تعرفني نفسك لم أعرف شنو؟ لم أعرف نبيك. لاحظ، اللهم عرفني، فإن لم تعرفني لم أعرف شنو؟ يعني يبدأ بعملية شنو؟ السلب. يعني المعرفة شيء إيجابي، إذا أنا ما عندي معرفة تكون عندي السلبية زايدة. زين؟ فإن لم تعرفني، اللهم عرفني نفسك، فإن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني رسولك، فإن لم تعرفني رسولك لم أعرف ماذا؟ حجتك. اللهم عرفني حجتك، فإن لم تعرفني حجتك ماذا يكون النتيجة؟ ضلال عن الدين. ولذا التدني في المستوى المعرفة ينتج ماذا؟ آخر شيء الضلال عن الدين والعياذ بالله. هذا بالنسبة إلى ماذا؟ بالنسبة إلى العامل الأول وهو التدني في مستوى المعرفة. نجي إلى العامل الثاني. العامل الثاني وهو الانبهار بالنظريات العلمية. الآن كما تعلمون أن وسائل الإعلام ووسائل التواصل الاجتماعي ووسائل الإنترنت هذه جعلت قفزة نوعية عند الشباب في عملية الثقافة. ولذا تلاحظ أن الشباب تسأل على أي صعيد، صعيد المجتمع، على صعيد السياسة، على صعيد الاقتصاد، على صعيد الرياضة، على أي صعيد، زين راح تشوفه عند الإجابات حاضرة. لأن عالم الواتساب وعالم الفيسبوك هذه كلها وسائل صعدت من المستوى الثقافي عند شبابنا. الشباب من كثرة الوسائل التواصل الاجتماعي صار عنده هوس حول المعلومة الجديدة، صار عنده هوس حول ماذا؟ حول النظريات الحديثة والنظريات العلمية. فيرى أن النظريات العلمية زين لا تعلو عليها شيء. فبعض النظريات الذي متأثر بهذه الحالة من الهوس، لاحظ أن بعض المثقفين تراه يكون عنده حالة من الهوس حول المعلومة الجديدة، يحب أن يعرف المعلومات الجديدة. ولذا لاحظ أنه دائما المثقف يعتمد على نفسه في المعلومة. يعني مثلا أتتك معلومة معينة، دير بالك هذه المعلومة أن تعتقد بها رأسا، لابد أن تنقحها من جميع الجوانب. إذا كانت هي معلومة سياسية فارجع إلى أهل السياسة في ذلك. إذا كانت هي معلومة دينية فارجع إلى هذه المعلومة الدينية إلى أصحاب الاختصاص. فرجع أي معلومة وأي ثقافة إلى أهل الاختصاص، ولا يكون عندك عجالة. راح نتكلم فيها في العامل الثالث. فإذا هنا الانبهار بالنظريات العلمية هي التي تزرع في الشباب ماذا؟ الشك. هنا نحتاج إلى مقدمة نوعا ما. هنا عندنا شيء يسمى بالنظرية العلمية، وعندنا شيء يسمى بالنظرية ماذا؟ العملية. شو الفرق بين النظرية العلمية والنظرية العملية؟ قالوا النظرية العلمية هي التي تقوم عليها الدراسة، زين الدراسة والبحوث، فيخرجون بنتيجة شنو؟ بنظرية علمية. أما النظرية العملية هي التي قامت عليها الدراسة والبحوث والتجارب والتحاليل، فأخرجوا بنتيجة واقعية ملموسة محسوسة. الآن أنت لما أجي أسألك سؤال أقول لك الآن أنت تعتقد بالنظرية العلمية أم بالنظرية العملية؟ يعني أي منهما يطمئن قلبك، من النظرية العلمية أم
أو بالنظرية ماذا؟ أو بالنظرية العملية. أنت وش بتجاوب؟ شنو جوابك؟ أريد أسمع شباب. النظرية العلمية أم النظرية العملية؟ أي منهم يطمئن قلبك؟ العملية أحسن. لماذا؟ لأن النظرية العملية هي نظرية محسوسة وملموسة وواقعية، فأنا أطمئن لها. بعض الشباب مجرد أن يرى نظرية علمية يتأثر بها ولا يلتفت أن هذه نظرية علمية وليست عملية. النظرية العلمية قابلة للنقد والبطلان، يعني ممكن أن تأتي نظرية علمية ثانية وتفسد هذه النظرية. ممكن أن تأتي نظرية ثانية فتفسد هذه النظرية. فهنا يكون العجاء، يكون هنا عندنا نظريتين، نظرية علمية ونظرية عملية، نقدم فيها النظرية العملية. تفضل شيخنا، تفضل. فإذا يكون عندنا عجالة. زين، نجي هنا كيفية عملية الشك. يرى هذه النظرية العلمية رأسا ينبهر بها، يندهش، يدخل الشك عنده، يقول أن هذه النظرية العلمية زين تفسد وتبطل ما قاله رسول الله صلى الله عليه وآله في حق علي بن أبي طالب. لاحظ الشك وين يجي؟ من هنا. زين، ماذا قال رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي لا يبغضك إلا ابن زنة وابن حيضة. فهنا يقول أن ابن زنا ممكن الوقوع، ولكن ابن حيضة كيف؟ فإن النظرية العلمية تقول لا يمكن أن يكون هناك حمل عند المرأة في العادة الشهرية. فمن خلال هذه النظرية كلام رسول الله ليس بصحيح، فيتأثر بماذا؟ بالنظرية العلمية. طبعا كما قلنا أن هذه نظرية علمية، ممكن أن تأتي نظرية أخرى تفسد هذه النظرية. ولذا بلا زحمة عليك، أخذ الأجهزة الذكية هذه، اكتب في الجوجل: هل يكون هناك حمل للمرأة في العادة الشهرية أم لا؟ اكتب في الجوجل هالسؤال: هل يكون هناك حمل للمرأة في العادة الشهرية أم لا؟ طبعا أنا على حسب بحثي زين وجدت أكثر من 14 دكتور زين من علماء الغرب يثبت على أنه ممكن أن يكون هناك حمل عند المرأة في العادة الشهرية. ممكن زين 14. طبعا هذه الحكاية صارت لي فوق المنبر، طرحتها، فقام أحد الدكاترة، ما أدري عنه أنه دكتور متخصص، دكتور أسرة أو ما أدري شنو، متخصص في هذا الجانب. فصارت بيني ملاججة، أنا فوق المنبر وهو تحت المنبر. قال لي أنا دكتور متخصص في هذا الجانب ولا يمكن أن يكون هناك حمل عند المرأة. فعملت على بحث على بحث دقيق جدا. وأيضا عندي أخو دارس في الطب في كلية الطب في البحرين زين لمدة تقريبا 3 سنوات، زين بعث من أرامكو راسلين هنا يدرس. فلما قلت له أبيك تعيني على هذا المسألة، فحاول أنه يعيني. ففعلا نزلنا بعض البحوث من الأطباء في الغرب يثبتون على أنه ممكن أن يكون حمل عند المرأة في العادة الشهرية، واشتغلنا على ترجمتها. هم شلون ماذا يقولون؟ يقولون المرأة نقسم عادتها إلى 4 أسابيع. الأسبوع الأول يسمى أسبوع الطهر، يعني بعد ما انتهت المرأة من عادتها دخلت في الأسبوع الأول أسبوع أسبوع الطهر. الأسبوع الطهر هذا لا يوجد فيه بويضة، ما تنزل فيه بويضة بعد بعد الطهر بأسبوع عند المرأة. بعدها الأسبوع الثاني أيضا البويضة لا تنزل. متى تنزل في نهاية الأسبوع الثاني في تاريخ 14. زين، في نهاية الأسبوع الثاني تنزل بويضة، فتبقى في رحم المرأة لمدة أسبوع تنتظر الحيوان المنوي. طبعا
الأسبوع الأول والأسبوع الثاني هذه فترة فيها جدار الرحم عند المرأة يمتلئ شنو؟ دما، شوي شوي قاعد يمتلئ دما. الأسبوع الأول، الأسبوع الثاني يمتلئ دما، الأسبوع الثالث لا زال الدم يستمر عند المرأة يمتلئ جدار شنو؟ جدار الرحم. إذا تلقحت البويضة ماذا يكون؟ تلتصق البويضة في جدار الرحم ثم تتغذى من جدار الرحم فيتكون الجنين. طيب إذا لم تتلقح البويضة، تمت أسبوع ولم تتلقح، ماذا يكون؟ يكون هنا أن جدار الرحم عند المرأة قد امتلأ، زين، والبويضة فسدت لأن حدها أسبوع، تفسد البويضة، وش يصير؟ فيمتلئ جدار الرحم ثم ينفجر. إذا انفجر جدار الرحم عند المرأة يجي الأسبوع الأخير هو أسبوع العادة الشهرية عند المرأة، فيأتي عملية النزيف فينزف الدم وتخرج البويضة مع الدم. هنا كيف يكون حمل في هذا الظرف عند المرأة في حالة نزف الدم؟ يقولون المرأة عندها مبيضين، المبيض الثاني ممكن على أنه يقذف بويضة أثناء العادة الشهرية عند المرأة ويأتيها الرجل بما تحمل من ابتعاد عن الواجبات، زين، من ابتعاد عن الصلاة، من ابتعاد عن الأمور العبادية، وهي على غير طهر، وعلى هذه الحالة تنعقد، زين، هذه النطفة فتلصق في جدار الرحم وتوقف النزيف عند المرأة، فيتكون هذا الجنين على هذه الأجواء الملوثة، فيخرج إلى هذه الدنيا غير مهيأ لعشق علي ابن عم المصطفى محمد. الله. فإذا هنا لما يجي يسمع نظرية علمية رأسا ينبهر بهذه النظرية العلمية ويبدأ في عملية شنو؟ التشكيك بقول رسول الله صلى الله عليه وآله، زين، وينكر مقامات أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. هذا بالنسبة إلى ماذا؟ العامل الثاني. العامل الثالث، وأنا تعبت كلش مو بقادر أقرأ، اسمحوا لي شوية، الصحة بعدها تحتاج إلى وقت قبل ما أرجع، مخلفات العشرة محرم كلها قاعد تطلع علي، فاسمحوا لي إذا قصرت، الصوت ما جاي يساعد أتكلم، كل حال دعاكم. فنجي إلى العامل ماذا؟ العامل الثالث. العامل الثالث هي العجالة في فهم النصوص. العجولة ماذا؟ في فهم النصوص. أنا مجرد أن أنا أرى نصا تكون عندي عجالة في فهم النص، خصوصا المثقفين الذين يعتمدون على أنفسهم في المعلومة. قلنا على أنه لا بد على المثقف لا يعتمد على نفسه إلا في اختصاصه. أنت طبيب، خليك حبيبي في تخصصك. أخذت معلومة دينية، ارجع إلى أهل الاختصاص فيها، لا تعتمد على نفسك في اختصاص غيرك. زين. العجالة في فهم النصوص، يجي يقرأ يقول لاحظت من خلال هذا النص دليل على أن الخطباء الذين يأتون فوق المنابر، زين، ويأتون بمصاب الإمام الحسن دليل أنهم كذابين. زين، وإيش كذبنا فيه؟ قال أنتم تقولون فوق المنابر أن الإمام الحسن لفظ كبده في الطشت، فوين الكبد وين المعدة؟ يعني الإمام الحسن لما تناول السم، زين، انفتحت المعدة ودخلت الكبد في المعدة ولفظها الإمام الحسن أم شنو؟ يقول لماذا تكذبون على الناس؟ لاحظ هذه العجالة شنو؟ في فهم النصوص. يعني هذه العجالة حتى عند الرجل الثاني راح نتكلم فيها. زين، العجالة في فهم النصوص. لما نرجع مثلا إلى لسان العرب، ماذا يقول لسان العرب؟ يقول لسان العرب أن العرب عندهم يطلق على كل شيء في جوف الإنسان من الداخل يطلق عليه كبد. أي شيء داخل في جوف الإنسان يطلق عليه كبد. فإذا لفظ شيئا من جوفه يقال له شنو؟ لفظ كبده، يعني لفظ شنو؟ شيئا من جوفه.
وأيضا الدم يطلق عليه ماذا؟ كبد، مثل ما يقول سلمان المحمدي. ماذا يقول؟ يقول إني لأكل الدم. زين، الدم سائل له قابلية الشرب، فشلون يقول شنو؟ إني لأكل الدم. زين، هنا قام الرجل الثاني أراد أن يقتل سلمان المحمدي، قال لرسول الله اقعد رحم الله والديك، اقعد تبي تذبحهم كلهم، فإذا قلنا لكم قولوا طلعوا ما في إلا علي بن أبي طالب اللي يطلع. زين، قال له اقعد، فإنه يقصد ماذا؟ يقصد الكبد. وأيضا نحن نقول إذا تجمد الدم يطلق عليه ماذا؟ تكبد الدم، يعني صار شنو؟ قطعا. زين، ولذا يقولون وكان يحرك كبده بشنو؟ بعود الإمام الحسن، يعني يقصد شنو؟ الدم إذا تجمد صار قطعا كان يحركه بإصبعه. وأيضا حتى نحن بعد شفنا التجارب الحديث أو التجربة اللي صارت، أخذوا سما من حية فوضعوها في شنو؟ في كأس فيه دم، بس حركوه قليل هالشكل فتكبد الدم رأسا وانقلب إلى شنو؟ قطعة كبد. زين، فهنا العجالة في فهم النصوص هي التي تجعل شنو؟ تجعل الشباب يشكون في أي شيء يطرح، في أي شيء يقرأه. إذن هذا بالنسبة إلى ماذا؟ النقطة الثانية. النقطة الثالثة باختصار شديد آثار مرض الشك. آثار مرض الشك، الشك له آثار كثيرة ولكن نستعرض أثرين. الأثر الأول ما هو؟ الأثر الأول هو فساد الدين والعياذ بالله. ماذا يقول أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه؟ من كثر شكه فسد دينه والعياذ بالله. ولذا العامل الثاني ما هو الشيء الثاني؟ الأثر الثاني، الأثر الثاني على أن الإنسان إذا يسير الشك يفسد عنده اليقين، كما قال أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه: يسير الشك يفسد اليقين عند الإنسان. ولذا لاحظ اليقين الموجود عند أصحاب الإمام الحسين صلوات الله وسلامه عليه، رزقنا الله وإياكم هذا اليقين والثبات على ولاية أهل البيت رحم الله أبو يوسف على هذا الوصف الجميل. ماذا يقول؟ يقول والله هذا مو بس لسان حبيب بن مظاهر، هذا لسان كل واحد شيعي موالي لأهل البيت. يقول والله يا بنت النبي لا قطعاني بالسيف والخطي وبالنار حرقاني، وذرة وعظامي وبالهوى وتالين شراني 70 مرة الفعل يجري علي. والله يا ابو السجاد ما فارق جمالك، روحي ومالي والأهل كلها فدالك، وكل شيعتك تفنى ولتتك عيالك. والتفت لاصحابه وعبراته جري، قال لهم يا فرسان الحروب كلكم تسمعون، باكر بهالعرصة يثور الحرب والكون، وليكون سادتكم بني هاشم يحملون، إلا عقب ما الفني كله سوي. قال البطل عباس ما ترضاش يمنا، المطلوب أخونا والحرام كلها حرمنا،
وإن كان ثار الحرب يتقدم علمنا ملزوم بيدي واخوتي تمشي في قال الشهيد حسين يا مهجة الكرام قدامنا خلا يا اخوه ويتفوت الانصار ومنا ومنهم يا الاخو تتقصف اعمار وتالي النار خيامنا تبقى خلي. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا الله تقبل عزاءنا، آمنا في أوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا، كف أيدي الظلمة عنا بحق محمد وآل محمد. اللهم اهد ثواب هذا المجلس إلى روح المرحوم أحمد سلمان وعادل أحمد وجميل أحمد وزينب راشد. اللهم انقلهم من ضيق القبور إلى سعة الدور. اللهم عرف وبينهم محمد وآل محمد. اللهم اجعل في قبرهم النور والسرور يا رب العالمين. جماعة الحاضرين اللهم احفظهم فردا فردا، وفقهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. والفاتحة إلى روح موتانا موتاكم، ومن اجتمعنا لسببهم تسبقون على أصحابكم الصلاة على محمد وآل محمد.